الله ما يبلسم جروحنا في يوم آخر. أيا كان حالك، فثق أن أبواب المستقبل مسرعة في وجهك، ولا جدوى من التقهقر والانتظار عند أبواب الماضي الموصدة. واعلم أن من أهم قوانين الحياة أن القدر لا يقفل بابا إلا ويفتح دونه أبوابا كثيرة. تذكر أن قوة معنوية هائلة في الاستعانة بالله والالتجاء إليه عند الأزمات، وكذلك بثقتنا أن أشد أيامنا وجعا وبؤسا سيكون إلى زوال، وكذلك في إدراكنا أن الحياة لن تضع حملا على أكتافك إلا وقد وهبك العزيز من القوة ما يمكنك تحمله. وأخيرا،